السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة موعدنا مع فيديو جديد. فيديو هنشرح فيه كل شيء عن الخطة أو خطة اللاعب في PES 2019. هنتكلم عن كل حاجة في التشكيل وفي خطة اللاعب، واللي مش فاهم ازاي يعمل خطة أو الخطة بتتعمل ازاي أو الكلام ده كله هنشرح ونبين الكلام ده كله ازاي تعمل خطة من ألف للياء، وايه كل الأيقونات وايه كل حاجة في التشكيل دوت، بحيث ان انت تطلع آه، من الخطة بشكل يريحك انت في الملعب، وتلعب على دماغك انت وبفكرك انت والطريقة اللي انت حابب تلعب بيها. كبداية طبعا انا بدأت جبت ليفربول علشان الأغلبية، وعلشان انا بشجع ليفربول صراحة، محمد صلاح اكيد ولظروف كتير. المهم، فبالنسبة عشان نشرح كل التفاصيل دي، كبدايه محتاجين نعرف اول حاجه امكانيات الفريق اللي انت هتعمله تشكيل. كبدايه طبعا بتشوف اللعيبه اللي انت بقى بتشوف وتقيم اللعيبه بتاعتك، وتشوف مين هتلعبوا فين وايه وايه، وتشوف الاول كان عندك كام لاعب سريع، وعندك كام لاعب مهاري، وعندك كام لاعب قوي تحطه في نص الملعب والمدافعين. الكلام ده كله انت تقيمه بنفسك او بالاوفر ريتنج بتاعهم. يعني مثلا فان ديك 87، مش هطلع وانزل ماتيب 82، لا انا هطلع لافرن 81 وانزل ماتيب 82. ده لو انا حسبتها بالاوفر ريتنج، لكن انا بالنسبه لي مثلا ممكن جوميز افضل من ماتيب، على حسب دماغ كل واحد بيقدر يشوف اللعيب المناسب في المكان المناسب ليه. يعني مثلا انا بالنسبه لي مثلا هقول جوميز اسرع من ماتيب، بس ماتيب عنده براعه دفاع، عنده حصول على الكره، في حاجات كتير كده كل واحد بيحب يختار بنفسه. تمام. وطبعا احنا اتكلمنا عن افضل تشكيله او افضل خطه لليفربول، فتقدر انت تخش على الفيديو اللي فات وتشوف افضل تشكيله وافضل اختيار للاماكن في ليفربول. بس انا مش جاي اتكلم عن الكلام دوت او عن ليفربول عموما، انا بتكلم عن خطه اللعب بشكل عام. انا لما اجي اختار لاعب بختاره يا اما بالاوفر ريتنج بتاعه في المكان ده، او بشوف امكانياته في المكان اللي انا هلاعبه فيه. يعني مثلا هلاعب مدافع، يبقى هدور على براعه دفاع وحصول على الكوره والتحام جسدي، اللي هم اساسا عندي فان ديك قوي جدا، وهو يعتبر من اقوى المدافعين في العالم دلوقتي. فهلاقيهم عنده، هلاقي الحاجات دي عنده، وهلاقي عنده كمان قفز وعنده رأسية، يعني هلاقي عنده هو مدافع كويس. ويا سلام لو كان سريع شوية يبقى كان افضل وافضل. يبقى ده مثلا بالنسبه لقلبي الدفاع. بالنسبه للباك اليمين، اختياري بقى للباك اليمين بيكون بالشكل التالي، ان انا عايز لاعب برضه يكون عنده تمريرات مرتفعه، وعنده سرعه لحد ما يكون سريع شويه، والتحام جسدي يكون كويس، بحيث ان هو يقدر برضه يؤدي دور دفاعي كويس. كلاين هو افضل الموجودين هنا صراحه، لان انا عندي ترينت ارنولد و... وجوميز. ترينت عنده تمريرات مرتفعه كويسه، بس السرعه مش افضل، ولا الالتحام الجسدي افضل. يعني لو قارنا ما بين كلاين وارنولد بنبص بنلاقي ان السرعه كلاين افضل، في الالتحام الجسدي كلاين افضل بكتير، في الحصول على الكوره كلاين افضل. كمدافع لما يحصل يبقى عنده حصول على الكوره اكتر، كل ما كان افضل. التمريرات المرتفعه الفرق مش كبير قوي، يعني الفرق مش كبير، فبالتالي مش ده اللي هيخليني احط ترند الكسندر مكان كلاين. فانا هسيب مثلا كلاين، وبالتقييم الاجمالي برضو بنقولنا ان هو كلاين 81 والكسندر 78، فما فيش فرق ما بينهم. طبعا عندي روبرتسون وعندي البرتو مورينو، ببص عليهم بلاقي ان البرتو اسرع، بس بلاقي برضو ان التمريرات هنا بقى المرتفعه اعلى عندي روبرتسون، وبلاقي ان التحام الجسد بتاع روبرتسون اعلى بكتير جدا من البرتو مورينو. فاداء روبرتسون في الملعب بيكون افضل من البرتو مورينو بكتير، حتى مع ان البرتو مورينو اسرع من روبرتسون. فده اللي بنتكلم فيه، يعني ده اللي بنتكلم فيه، ان انت بتقدر يا اما بتخش بالتقييم الاجمالي اللي هو الاوفرين ريتنج بتاع اللعيبه وتقدر تحطه في المكان المناسب ليه، او بتيجي بتختار بناء على المكان ده محتاج ايه من اللاعب، يعني محتاج قدره ايه. يعني مثلا لما نيجي نقارن ما بين ماتيب ولافرن، بنبص نلاقي ان لافرن مثلا براعه الدفاع بتاعته اقل من ماتيب، الحصول على الكره واحد، التحمل الجسدي بتاع لافرن اعلى، بس السرعه اقل بكتير. يعني ده لو في مهاجم سريع هيعدي لافرن ويفرق عنه بكتير، فبالتالي السرعه عامل مهم بالنسبه برضو لقلب الدفاع بشكل ما. حاجه تانية برضو الطول في المدافع بيبقى كل ما كان اطول، كل ما قدر ياخد كرات اعلى بشكل اكبر، كل ما كان فرق اكتر عن المهاجم اللي موجود. فطول ماتيب 195، طول لافرن 188، فرق شاسع طبعا ما بينهم. السنتي بيفرق في البي اس ديت او في البيس ديت، السنتي في الطول بيفرق كتير مع القفز طبعا، مع الحاجات التانية بتلاقي ان الحاجات دي بتفرق معاك كتير جدا عن ناس تانية كتير. بنبص طبعا
طبعا انا لو عملنا مثلا التشكيله بتاعت ليفربول اللي احنا كنا عملناها في الفيديو، عملنا مثلا 4-3-3 او 4-2-1-3 زي كده، تمام. وقلنا ان احنا ممكن بنلعب بالاتنين دول دي ام اف زي ما هم كده، تمام. وبلاعب مثلا ماني وفيرمينو وصلاح، وبلاعب هنا شاكيري، وبلاعب تشامبرلين. تشامبرلين فين؟ ايه، تشامبرلين مش موجود. طيب مش مشكله، يبقى فينالدوم وفابينو. تشامبرلين مش موجود عشان تحديث. ماشي مش مشكله، هو خارج القائمه دلوقتي. طيب ادي فينالدوم، وادي فابينيو، وادي شاكيري، وادي روبرتو فيرمينو، ماني وصلاح. بالشكل ده انا بلعب مثلا بالشكل دوت، تمام. هشوف اعمل ايه مثلا الفرق ما بين ان انا اخلي صلاح سكند سترايكر، وما بين ان انا اخليه ار دبليو اف، وما بين ان انا اخليه سي اف. الفروقات ديت، يعني مثلا لو انا خليته سكند سترايكر، السكند سترايكر مكانه مش بيبقاش على الطرف بالشكل دوت، لا بيبقى ليه المنطقه الهجوميه دي كلها، بيكون ليه، ويكون ليه بيجري في كل المناطق. يعني بيجري في كل المناطق، مش هتلاقيه في المكان ده. يعني ممكن مع هجمه بتلاقيه هنا، مع الهجمه الناحيه الثانيه بتلاقيه في نص الملعب، مع هجمه مش عارف فين بتلاقيه فين، فبيبقاش ثابت في المكان ده. انما ار دبليو اف بيبقى رامي على الطرف، وده مكانه الاساسي ان هو طرف يمين، فخلاص هو كده طرف يمين خلاص. انما سكند سترايكر مهما كان المكان بتاعه ما بتلاقيهوش على الطرف، ممكن يسقط في النص، وغالبا ما بيسقط في النص ممكن يسبق المهاجم لقدام، لان هو في موقف هجومي، هو مهاجم تاني، فبالتالي بيبقى بينتشر. تمام. نفس الكلام لماني لو بقى سكند سترايكر. طب بالنسبه للسنتر فورورد، السنتر فورورد معروف ان هو راس الحربه الصريح الاساسي في الفريق، فبالتالي بيكون همه ان هو بيتقدم لقدام، تمام. بيكون هو اول واحد في الفريق ناحيه اخر واحد ناحيه الدفاع الخصم، فبالتالي تقدر ترمي له كور او بتشتغل عليه بمحاور كتير على حسب طريقه لعبك. ممكن تخليه هو محطه وترمي منه لصلاح وماني، ممكن يكون هو صلاح يجري ويرفع له، ممكن ماني يجري ويرفع، ممكن تبدا باصاته في الاخر هو برضو اللي يعمل الهجمه. يعني ليه دوره كبير، دوره بيبقى كبير، تمام. اخر بالنسبه لموقعه الهجومي، موقعه الهجومي اخره، تمام، زي ما احنا شايفين كده منطقه ال 18. لكن في الموقع الدفاعي كسنتر فورورد بيوصل لحد منطقه ال 18، منطقه نص الملعب. ده اقصى اقصى دور دفاعي بيأديه السنتر فورورد في البي اي اس دي، تمام. او المهاجم راس الحرب، راس الحرب اخره ان هو يوصل نص الملعب لو الهجمه مع الخصم، تمام. ده كدور دفاع. كدور هجومي طبعا هو بيكون اخر واحد في المهاجمين. كذلك لو صلاح مثلا سكند سترايكر مش هيأدي دور دفاعي قوي، او مش هيبقى فعال على الطرف، بالعكس هيبقى في نص الملعب وهيجري زي ما قلنا، فبالتالي اقصى برضه دور دفاعي ممكن يأديه انه ينزل تحت خط نص ملعب بحاجات بسيطه ما تبانش، يعني هتعتبر انت مفتقد صلاح دفاعيا برضه، تمام. ومش هتلاقيه على الطرف بالشكل اللي انت متخيله. فبالتالي زي مثلا لما بتلعب تيكا تاكا، لما اتكلمنا عن في خطه برشلونه في التيكا تاكا، لما قلنا ان احنا لما بنلعب 2 سكند سترايكر بتعتمد على ان ان هم يكونوا قريبين ويفتحوا ويظهروا في كل مكان، يتواجدوا في كل مكان. يبقى عندي مثلا صلاح شويه هنا، صلاح شويه هنا، صلاح شويه هنا، مش هتفرق بقى فين بالظبط، المهم ان هو موجود في كل حته. فبالتالي لما بلعبه ار دبليو اف، يعني مهاجم طرف يمين، بيديني مساحه ان هو ممكن يرجع يدافع لحد تحت خط الايه النص، وممكن يرجع اكتر من كده كمان مع الهجمه لو الهجمه من على الطرف بتاعه، تمام. ده بالنسبه للمراكز الهجوميه، السكند سترايكر والار دبليو اف. والال دبليو اف نفس الار دبليو اف بس على الطرف الشمال نفس الكلام، تمام. معكوس، هو الطرف، مهمه الطرف هي مهمه نفس مهمه الطرف، تمام. السنتر فورورد هي مهمته ثابته وواحده واتكلمنا عنها، يبقى كده كل المراكز الهجوميه اتكلمنا عنها. واتكلمنا عن المهاجم الثاني بيبقى ليه المنطقه كلها، بيبقى في الحاله الهجوميه بينتشر، تمام. في الحاله الدفاعيه بيبقى مقصر شويه عن ما يبقى ايه طرف او شمال او طرف يمين، تمام. ده بالنسبه للمراكز الهجوميه. بالنسبه بقى ايه لمركز زي مثلا الاي ام اف، الاي ام اف هجوميا لو كان راس الحربه متاخر الاي ام اف بياخد مكانه، تمام. يعني لو في هجمه انت كنت مثلا راجع براس الحربه او بفيرمينيو، في هجمه عليك فانت رجعت مع الكوره، او جريت مع فيرمينيو مع الكوره، بتلاقي ان شاكيري بياخد مكانه،
تمام. دي رقم واحد. رقم اتنين، بياخد الكرة من في مكان متقدم زي كده ويبدا يوزع اللعب. يوزع اللعب بقى ايه؟ يوزع لصلاح، يوزع لماني، يوزع، يرمي كرة ثرو طاير لفيرمينيو لو في مساحه. بيبقى متواجد في المناطق دي، منطقه الايه، نص ملعب دي كلها بتبقى بتاعته، بيقدر يلعب فيها ويقدر يعمل عليها، يعمل فيها شغل. وكمان لو انت بتقدر تمرقص واحد واثنين هيفيدك جدا في المنطقه دي، ان انت ممكن تعمل واحده ار2 من هنا، واحده ار2 من هنا، تقدر تعمل شغل عالي جدا بيه لو انت تقدر تلعب بالاي ام اف. بيبقى موجود بره ال 18 في اوقات كتير. لو انت بتجري من على الطرف بتلاقيه يا اما راس حربه تاني، يا اما موجود على ال 18 بيديك مساحه ان انت تشوط بيه. فدوره مهم وفعال في توزيع اللعب والتسديد من بره ال 18. لو انت مهاري او لاعب مثلا، اللاعب اللي انت بتلعب بيه ده مهاري وانت تقدر تلم واحد واثنين، هيفيدك جدا بان انت تعمل هجمه وتشوط او تباصي او تعمل هجمه جميله جدا. ده بالنسبه لدور الاي ام اف الفعال. تمام. بالنسبه بقى لايه، لدور السي ام اف والدي ام اف. السي ام اف، احنا اتكلمنا عن السي ام اف ان هو دوره عامه هو لاعب سنتر، يعني لاعب منتصف الملعب، يعني هو ليه نص الملعب ده بتاعه. تمام. سواء اي مكان بقى، في اتجاه يمين في اتجاه شمال، هو بتاع نص ملعب. حتى لو اللي جنبيه سي ام اف بيبدلوا، بتلاقيهم بيتبادلوا الاماكن مع بعض. يعني مثلا ده لو متقدم بتلاقي ده رايح في مكانه، يعني ما بي مش مقيد بمكان معين في نص الملعب، بالعكس هو بينتشر في نص الملعب، بيكون نص الملعب ده بتاعه، وبيأدي ادوار هجوميه فعاله كمان، يعني بيأدي ادوار هجوميه فعاله. تمام. وبيرجع بيأدي ادوار دفاعيه قويه، بس مش بقوه الدي ام اف. تمام. ما بيبقاش مقيد بمكان، يعني هو لا هو مقيد هجوميا زي الاي ام اف. هو مقيد ان هو نص ملعب مهاجم. تمام. ولا هو زي الدي ام اف مقيد ان هو نص ملعب مدافع. فبالتالي عندك السي ام اف بيبقى معاه حريه التحرك في نص ملعب، يعني كسي ام اف هو حر في نص ملعب، ممكن ينطلق مع هجمه، ممكن يرجع، ممكن يعمل معاك شغل عالي. بتلاقيه موجود، بتلاقيه متاح في كل ايه، في كل، يعني مثلا في الهجمه بتلاقيه هو متاح للباصه، بتلاقيه هو متاح مثلا في انطلاقه بيعملها، بتلاقيه متاح معاك في الدفاع برضو لما بتكون هجمه مع الخصم، بتلاقيه هو متاح برضو بيدافع. بس بيكون ده نص ملعب العموم الشامل. تمام. بيكون شامل كل المراكز، اللي هو نص كنص ملعب بيكون شامل دفاعيا وهجوميا. اما الدي ام اف، تمام، الدي ام اف كمان حاجه، بس في السي ام اف كمان حاجه في السي ام اف، احنا بنقول ان سي ام اف دوت اخره خط ال 18 بتاع الخصم. تمام. وفي حاله الهجوم، في حاله الدفاع اخره خط ال 18 بتاعك انت. تمام. فبالتالي هو كل المنطقه دي بتاعته. تمام. اما الاي ام اف ممكن بيخش منطقه ال 18 مهاجم تاني زي ما قلنا. تمام. ماشي. ما بيرجعش تحت نص الملعب قوي زي ايه، زي سي ام اف. لكن بقى الدي ام اف بينزل معاك، بيبقى قلب مدافع ثالث مع فان ديك وماتيب. مثلا لو فابينيو، احنا بنفس الشكل دوت بنلاقي ان فابينيو بيبقى مدافع ثالث بيغطي مكان روبرتسون. لو روبرتسون اتقدم بينزل معاهم قلب دفاع ثالث. لو في هجمه قويه جدا عليك بتلاقي ان في مثلا تلايم متقدم، بتلاقي مثلا وفابينيو مثلا وفينالدو متقدم معاه، بنلاقي فابينيو بيغطي. فابينيو بيسد الثغرات الدفاعيه اللي موجوده عندك في الخط الدفاعي. يبقى دي مهمه الدي ام اف، بيسد عندك الثغرات الدفاعيه اللي موجوده معاك. بيكون مدافع ثالث، بيكون بيعمل دور في نص الملعب قوي، بيتقدم برده مع الهجمه، ممكن يتقدم مع الهجمه ويوصل برده قبل خط ال 18، بس مش خط ال 18 قوي، يعني هو اخره هنا كده في المنطقه دي كده. تمام. ما بيتقدمش عنها، يعني هو ما يوصلش، ما يخشش جوه ال 18 هو، ولا يوصل خط ال 18، لانه مش سي ام اف، لانه دي ام اف. تفرق. تمام. بيديك دور دفاعي قوي، دي مهمته، يعني بيبقى مقيد بدور دفاعي بيعمله. فبالتالي ده وضع المراكز اللي احنا اتكلمنا عليها، وممكن نقدر نشوف ده في الملعب بشكل او ايه باخر. طبعا المراكز الدفاعيه، لما نيجي نتكلم عن مركز دفاعي، بنتكلم عن باك يمين، مش محتاج هو ظهير يمين بيأدي دور هجومي، ممكن يوصل معاه لحد خط ال 18. تمام. مع في اتجاه الهجمه، وممكن وبيرجع معاه بيدافع معاه، بيبقى مدافع ثالث مع فان ديك وماتيب برضه بيأدي الدور الدفاعي. مش محتاج كلام قوي يعني، لان الظهير الباك اليمين والباك الشمال معروف ادوارهم كويس. وطبعا قلبي الدفاع معروف برضه ادوارهم كويس. هنضيف لهم بس حاجه صغيره خالص في شويه كده، هنقولها، ان هو ممكن نخلي واحد منهم في الركلات الثابته والركنيه، ان هو واحد منهم من اللي عنده هيدر كويس زي فان ديك مثلا، وقفز عالي وطويل، يتقدم في الركنيه بحيث ان هو ايه، يديك فرصه ان انت ممكن تجيب بيه جول. تمام. هنشرح الموضوع ده وهنقول ايه
ازاي قدام لما نكمل نوصل للمرحله دي. آه، ده بالنسبه لادوار الفريق. طب انا مثلا بالنسبه لي انا لسه ما شرحتش برضو الار ام اف والار والال ام اف والفرق ما بينه وما بين الار دبليو اف. بنقول بقى الفرق مبدئيا ان الار ام اف تمام بيأدي دور دفاعي اقوى من الار دبليو اف. هو هنا مهاجم يمين، يعني هو هنا مثلا صلاح هنا مهاجم يمين، اما هنا طرف يمين، فبالتالي الطرف اليمين بيكون ليه حريه الانطلاق على الخط، بيرجع معايا خط دفاع، بيبقى باك لحد ما يوصل ان هو يبقى باك يمين، بيوصل معاه ان هو ممكن يبقى مهاجم برضه يمين. بس في الحاله ديت انا مش هيبقى بشكل كبير فاتح ناحيه الهجوم بالشكل اللي انا عايزه، فبالتالي مش هلاقيه في وقت مثلا لما تكون الكوره، لما يكون في مرتده تمام، او مثلا انا قطعت الكوره من الخصم ورايح ناحيه رايح اهاجم، بلاقي ان صلاح متاخر وماني برضو بيبقى متاخر في حاله ال ام اف والار ام اف. ليه؟ لان انا خليت دورهم دفاعي اكتر من انه هجومي تمام. الار ام اف بيأدي دور، يعني دوره بيبقى متوسط ما بين الهجوم والدفاع، هو متوسط زي السي ام اف كده ما بين الاي ام اف والدي ام اف، بيبقى دور متوسط تمام. لا بيبقى هجومي بحت ولا يعني لا بيبقى مهاجم يمين ولا بيبقى باك يمين، هو بيبقى المتوسط اللي ما بينهم، يعني بيأدي الدورين تمام. لو انت مثلا ال المنافس اللي قدامك شايفه مثلا بيلعب بشكل قوي جدا من على الاطراف ومبهدلك خالص، بتلعب له بار ام اف وال ام اف، بيساعدوك ان انت تعمل كثافه عدديه على الاطراف، لان انت لما بتلعب ار دبليو اف هو بيفضل قدام، ولما بيرجع لحد نص الملعب بس زي ما قلنا، وتحت نص الملعب بحاجات بسيطه، فما بيديكش الكثافه العدديه على الطرف، فبالتالي بيبقى في لعب كتير على الطرف ممكن يتلعب عليك يعمل معاك مشاكل. اما هو لو هو مثلا ار ام اف، بتلاقي ان هو لو متقدم ماشي بيضطر ياخد مكانه فينالدوم، لان فينالدوم نص الملعب هو سد ثغرات نص الملعب، يعني كسنتر هو بيسد ثغرات نص الملعب اللي موجوده. فهو لو صلاح اتقدم في هجمه معينه، بتلاقي فينالدوم مكانه او كلاين مكانه، بيبقى فيه ادوار تانية بيقوم بها ايه المراكز التانية عشان تغطي مكان صلاح. طب لو في هجمه عليك من ناحيه صلاح مثلا، بتلاقي صلاح متاخر معاك تمام، متاخر معاك عشان يسد الثغره اللي موجوده، وبتلاقي ان كلاين بدا يضم مع ماتيب وفان ديك، بداوا يضموا بحيث ان ايه صلاح، لدرجه ان صلاح ممكن يبقى باك يمين زي ما قلنا، يوصل لحد خط ال 18 معانا، خط ال 18 يعني لحد خط ال 18 الدفاعي تمام. بيديك كثافه عدديه على الخط وبيديك كثافه عدديه دفاعيه، فبالتالي بيبقى دوره قوي جدا دفاعيا لما بتلعبوا ار ام اف. بس برضه بنرجع ونقول بيبقى دوره هجوميا ما بيبقاش زي ما هو، ما بيبقاش زي ما كان. انت بتلاقي ان صلاح في طول الوقت مثلا في التشكيل اللي زي كده، بتلاقي ان صلاح دوره الهجومي فعال وبيروح وبتلاقيه موجود انما انت لو لعبت ار ام اف، فبالتالي مش هيبقى متاح بالشكل اللي هو متاح فيه كار دبليو اف تمام. ده بالنسبه للمراكز كلها، والشكل اللي احنا عملنا بيه خطه قبل كده. انا كنت عامل الاثنين دي ام اف لسبب ان الاثنين ما يعطلوش بعض، بحيث ان مثلا ما يعطلوش، يعني مثلا مش ده يتقدم لو سي ام اف ده هيتقدم فده يجي يتاخر، بلاقي ان عندي كثافه دفاعيه اقل، لان انا عندي اثنين ار دبليو اف، فبالتالي انا بعاني دفاعيا من الهجمه المرتده اللي بتيجي عليا، فبالتالي انا بحط 2 دي ام اف عشان يسدوا لي ثغراتي الدفاعيه زي ما اتفقنا، وبكتفي بالهجوم بماني وفيرمينيو وصلاح وشاكيري والظهيرين تمام. بيبقى هجومهم عالي، فبالتالي لما انا اخلي ده دي ام اف بيغطي مكان كلاين، وفابينيو بيغطي مكان روبرتسون لما بيتقدموا، فبالشكل دوت انا بعمل التشكيل اللي يستهويني او اللي انا عايز اعمله قصاد برضو اللي قدامي. يعني انا ببص برضو لامكانيات المنافس اللي قدامي، ده لو انا عارف اللي انا بلعبه. لو انا مش عارف اللي انا بلعبه، فانا بلعب بالتشكيل العموم اللي انا بعمله مثلا كافضل تشكيل مثلا بعمله لنفسي، وبشوف انا هلعب ازاي، وبكتشف في الملعب هو بيلعب ازاي. ممكن اعمل تعديل في نص الماتش، ممكن الماتش التاني اعمل تعديل تاني بحيث ان انا ابقى فهمت الملعب بتاعي ماشي ازاي، اللعيبه اللي عندي ماشيه ازاي، اقدر بعد كده استغل النقط دي عشان افوز على الخصم بتاعي. ده بالنسبه للمراكز. وطبعا التبديل طبعا مش محتاجين كلام، ازاي نبدل وازاي نحرك اللاعب
والكلام ده كله. يعني مثلا لو انا عايز احرك شاكيري، اجيبه هنا شويه، بضطر ان انا ادوس عليه اكس طويل واحركه بالليفت ستيك او بالصليبه ديت. تمام، زي كده. تمام، بحركه يمين وشمال براحتي، عايز اخليه بقى ايه في اي مكان انا عايزه زي كده. تمام، ده لو انا عايز احرك لاعب يمين وشمال، عايز اغير لاعب بدوس عليه اكس واحده بس واروح اشوف هغير واجيب مين. تمام، ده لو انا عايز اغير ايه لاعب. تمام، طبعا اتكلمنا كده عن كل حاجه تشمل إيه، ازاي تغير وازاي تحرك اللعيبه ومراكز اللعيبه، وشرحنا مراكز اللعيبه بالتفصيل وايه الفرق ما بين المركز ده والمركز ده. وانا احب لما عاوز اعمل حاجه مثلا زي ايه، لما عاوز ادافع مثلا بشكل معين او عندي هجوم على الاطراف اقدر اعمل ايه او ايه، والحاجات دي كلها اتكلمنا عنها بالشكل دوت. طب نيجي لحته تانية بقى، اللي هي ايه؟ اعدادات اللاعب. اعدادات اللاعب طبعا لو انا عايز اشوف مين القائد، بحب ان انا مثلا عايز اجيب صلاح قائد، مثلا جبنا صلاح القائد. لاعب الضربه الحره الطويله مثلا، اللي هي بتبقى بعيده قوي، مسافه بعيده، بتشوف انت لاعب آه، يعني انا برجح ان انت تلعبش مش هي مش بالضروره تكون اقوى لاعب يلعبها. يعني الفكره مثلا انا برجح بالنسبه لي مثلا لاعب ما ياثرش عليا لا دفاعيا ولا هجوميا. يعني مثلا اجيب لاعب عشان هي لو اتقطعت او حصل هجمه مرتده، ما اجيبش مثلا فان ديك فما الاقيش حد يدافع مكانه والاقي عندي الدنيا خربت. او مثلا اجيب صلاح او فيرمينيو والاقي ما الاقيش لاعب اهاجم بيه لو الكره معايا قدام، فانا بجيب لاعب من نص الملعب، او مثلا روبرتسون كويس ان هو كباك يمين او كباك شمال، اي حد من دول من الجماعه دولت اللي هم فينالدوم، فابينيو، روبرتسون، كلاين، ممكن الناس دي ماشي. انما ايه، فان ديك، ماتيب، فيرمينيو، ماني، صلاح، الجماعه دولت بلاشهم خالص دلوقتي. المهم، لاعب ضربه حره قصيره يفضل يكون افضل لاعب عندك بيشوط، وبتعتمد الضربه الحره القصيره دي يا جماعه على الركل من الثبات والانحراف. تمام، لو انت اي لاعب عنده ركل من الثبات كويس وانحراف كويس، هتشوط شوطه كويس. يعني مثلا ممكن صلاح برضو كويس، عنده انحراف كويس، بس برضو لو انت عندك شاكيري بيلعب فشاكيري احسن بكتير. وبرضو اختار لاعب ما يعطلكش، يعني ما يعطلش الهجمه لو الكره اتقطعت، ما يعطلش الهجمه. يعني مثلا ما تجيش تختار مثلا فان ديك فما تلاقيش حد يدافع مكانه، او تختار مثلا فيرمينيو. ممكن فيرمينيو عادي لان دي بتبقى ركله حره قصيره، دي بتبقى ايه، يعني ما تختارش حد. تحاول انت تبعد عن المدافعين بقدر الامكان، بحيث ان انت لما يحصل مرتده هو بيكون نص الملعب واخد مكان المدافع، بس في نفس الوقت بيكون اضعف من المدافع نفسه في الحصول على الكوره وفي براعه الدفاع بتاعته وفي استجابه اللاعب نفسه للدفاع. ده بالنسبه للضربه حره قصيره. اللاعب التاني بتاع الضربه الحره، لو انت بتعرف تلعب بتجيب لاعب تاني، ممكن نتكلم عنها برضو ونقول ازاي بتجيبه. هنختار مثلا صلاح. ضربة ركنية أيسر ماشي، خليه روبرتسون، خليه كلاين، يعني اشمعنى باك يمين مش شمال يعني. ضربة الجزاء أيوة خليها محمد صلاح. دي يجي بقى اللاعبون ينضمون للهجوم. دي يبقى على فكرة حاجة مهمة جدا في الحاجات اللي زي ايه، اللي زي كده اللاعبين ينضمون للهجوم، ديت حتة مهمة جدا لازم تاخد بالك منها. لو محدش بيعملها او محدش بياخد باله منها، بس هي مهمة جدا جدا جدا، بالذات كمان في بيس 19 اتحسنت خالص عن الاول، لان الذكاء الاصطناعي بتاع اللعبه واللعيبه بقى افضل بكتير. فلاعبين ينضمون للهجوم بتعتمد على ايه بقى؟ اللاعبين ينضمون للهجوم دي بتعتمد على حاجتين: الرأسيه والقفز وطول اللاعب. تمام، الرأسيه والقفز وطول اللاعب وانهاء الهجمه طبعا. الفكره نفسها، كل ما كان القفز حلو والرأسيه حلوه، حط اللاعب ده. الفكره هنا في اللاعبين ينضمون للهجوم، هم ما بيجروش مع الكوره لو في هجمه، لا، هي الفكره نفسها لو في ركنيه، تمام، او كره ثابته، فاول مثلا من على الجنب كده او من على الجنب، تمام، دول بيروحوا يستنوا زي في الحقيقه بالظبط. بتلاقي على ضربه ركنيه بتلاقي فان ديك في ال 18، بتلاقي مثلا في ضربه حره مثلا من على الطرف كده من مكان صلاح كده، بتلاقي مثلا ايه فان ديك برده في ال 18 مستني ايه يدي هيد او حاجه. هي نفس الفكره، انت بتحط لعيبه القويه، خد واحد من المدافعين، وطبعا الاثنين المدافعين بيبقوا اقوياء لان هم بيبقى عندهم راسيه عاليه، فخد واحد من المدافعين وخد واحد مثلا ايه طويل بقى من نص الملعب يكون برضو عنده قفز وراسيه، مثلا فابينيو. لان هو بيحط لك مين بقى لما تيجي تلعب بركنيه؟ هتلاقي مثلا شاكيري. تمام، شاكيري طبعا قصير جدا وما عندوش قفز اصلا، ما بينطش. تمام، بتلاقي ماني برضو نفس الكلام، ما بينطش، وبرضو ماني مش طويل، صلاح برضو مش طويل، فانت هات اتنين، هم معاك لحد ثلاث لعيبه بس. لو انت بتلعب ليفربول مثلا، بتحط مثلا مين؟ فان ديك وفابينيو وفيرمين.
يعني في المنيو كده كده هو مهاجم، فخليه موجود في ال 18. بتلاقي عنده برضه، وهتلاقي عنده قفز لحد ما رأسية، عنده انهاء هجمة، هتلاقي ايه الكلام ده موجود. فكويس ان هم يبقوا موجودين. لو كنت تحط الحارس على فكرة احيانا بيبقى مفيد برضه، بيبقى عنده قفز كويس ورأسية حركات كده. ماشي. بالنسبة لايه اللعبة النظامية للهجوم. بنيجي بقى لاعدادات الدعم. اعدادات الدعم. انتقال للاعدادات البسيطه ديت سيبك منها خالص، دي ملهاش لازمه، اللي هي بيجيب لك بس ايه، ما بيجيبلكش التشكيله مظبوطه. يعني مثلا لو دوست عليها هيجيب لك تشكيل زي كده، بس ده يا دوب تغير الناس، واعدادات تكتيكيه بسيطه اللي هو ايه، تبديل الخطه فقط، مش عارف افتراضي، كره طويله لو عايز تلعب على الكره الطويله، لو عايز تلعب هجمه مرتده سريعه، لو عايز اسلوب استحواذ. هو بيعمل لك تكتيكات اوتوماتيك. احنا هنا مش جايين نعمل ايه تكتيك اوتوماتيك، احنا جايين نعمل خطه كامله، او نفهم نعمل ازاي الخطه الكامله. فالاعدادات البسيطه ديت بيديك هو منكم، يعني بيديك اعدادات اصلا موجوده اصلا في اللعبه، انت بتلعب بيها وخلاص، مالكش ان انت تغيرها كاعداد هجومي او اعداد دفاعي او ايا مكان بقى. تمام. بالنسبه بقى ايه لتحديد التشكيله تلقائيا ديت، بتختار حسب الشكل، حسب القدره، لو انت اقوى ناس في الاماكن دي. يعني هو بيختار لك على حسب القدره، على حسب الاوفرول ريتنج بتاع اللعيبه. يعني مثلا لو فرضنا مثلا هو جاب لك هندرسون مكان فينالدوم. جاب هندرسون مكان فينالدوم على اساس ان فينالدوم في كدي ام اف مش كويس. تمام. يعني مثلا لو خلينا هندرسون ده سي ام اف، وقمنا جايين عاملين حسب القدره، بتلاقي حط نبي كيتا. تمام. بتلاقي حط نبي كيتا وطلع لنا كلاين. بسم الله ما شاء الله. وخلي بالك بي اس عملت حركه برضو جديده، افتقدناها زمان صراحه من بيس 6، كانت موجوده ان انت مجرد ما تخش هنا وتقوم جاي دايس على ار 3 اللي هو رايت ستيك، دوس عليه دوسه لتحت، بيغير لك ويحط لك افضل ناس. يعني انت عامل التشكيله اللي انت عايزها وقوم جاي دايس كده يجيب لك حسب القدره، يعمل لك افضل ناس حسب ايه القدره. طيب في حسب القدره، في حسب الشكل. حسب الشكل ديت بتلعب بيها لو انت مثلا بتلعب ماستر ليج ولا بتاع، بتعملها بحيث ان هو يجيب لك ايه افضل ناس. اللي هو احنا طبعا هنا بنعمل احنا التشكيلات اللي هو حاله اللاعب ممتازه. حسب الشكل دوت اللي هو يعني بتشوف افضل ناس على حسب الحاله بتاعتهم. تمام. اللي هو السهم اللي طالع لفوق ده. تمام. في طبعا بيبقى فيه اسهم، لو انت عاملها عشوائي ولا بتاع بتجي لك حسب ايه احسن ناس على حسب. تغيير التكتيكات المعده مسبقا دوت، ده اختيار مهم جدا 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 للناس اللي تقدر تلعب بيه. يعني انا هقول لك ازاي تلعب بيه. تمام. وانت لو قدرت تلعب بيه هيفيدك جامد جدا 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 جدا. ده بيديك اعداد 3 خطط في الملعب. يعني بص انت بتعيش الدور اكنك جوارديولا كده، انت بتقدر تغير خطه واثنين وثلاثه في الملعب، ما بتخشش على الخطه كتير، وما بتفضلش بقى تلف وتطلع وتخش وتغير وتخش. اصل الخصم مثلا بيلعب على تمريرات فانا اعمل مش عارف ايه ولا ومش عارف والكلام كتير، لا. انت بتظبط اعدادات معينه قبل ما تخش على 3 خطط. عندك بيبقى فيه بتفتح لك اهيت تكتيك هجومي رئيسي، مكتوب تحت كده تكتيكات المعدة مسبقا. 1 هجومي الرئيسي، 2 دفاعي، 3 مخصص. تمام. فانت بتقدر تعمل تكتيكاتك سواء بقى هجوميه او دفاعيه او مخصصه بقى، اللي هي ايه بدماغك انت. تبدا ده ايه تشوف الدنيا ماشيه ازاي. ممكن تعمل نفس التشكيل وتعمل منه هجومي وهو بس عامل تكتيكات دفاعيه، وجرب والعب وشوف الدنيا ماشيه ازاي. تمام. لو انت مش حابب الموضوع دوت وحابب انت كده هي خطه واحده والسلام عليكم خلاص، حلو خالص، يبقى انت ايه تغيير تكتيكات الماضي مسبقا حلو، اعمله ايقاف. ده تغيير تلقائي لمستوى الهجوم والدفاع. هو بص يعني لو انت مش هتقدر تعمل ده في الملعب، او انت لو اولا انت مش محتاجه بلاشه. تمام. انا هقول لك ازاي تعمل ده في الملعب، ازاي تغير مستوى الهجوم والدفاع، ازاي تقدر تغيره في الملعب. الموضوع بسيط جدا. تمام. بس الفكره نفسها ان انت إيه لو انت مش هتقدر تعمله ومش محتاجه بلاشه. لو محتاجه، لو انت محتاج تغيير تلقائي، لو انت عايز مستويات الهجوم والدفاع الكمبيوتر يغيرها تلقائي، خليها تمام فتح. تمام. لو انت عايز تعرف ازاي بتتعمل، هتدوس ليفت ستيك على حسب انت. لو شوف انت الاول بتلعب بايه، لو انت بتلعب بالستيك اللي هي ليفت ستيك ديت. تمام. لو بتلعب بيها يبقى انت عندك التعليمات بتاعه الفريق هتكون في الصليبه اللي هي الاسهم، هتكون في الاسهم اللي هي ديت. تمام. فبتبدا انت من الاسهم دي تختار التعليمات بتاعتك. لو انت بتلعب بالاسهم فهتبقى تعليمات الفريق في الليفت ستيك او العصايه اللي هي الشمال دي اللي هي اللي جنب الاسهم دي. تمام. فلو انت مثلا هنا او هنا بتدوس فوق، لو شوف انت انهي فيهم بتاعه التعليمات الفريق ودوس فوق مرتين، هيجيب لك هيغير لك مستوى الهجوم، هيعلي لك مستوى الهجوم وهوريها لك في الملعب. تمام. وتدوس مرتين تحت هيغيرها لك في ايه، هيغير مستوى ايه الدفاع، يعني ينزل لك لمستوى الدفاعي. تمام.
وهنشوفها برضو في الملعب ونشوف بتتعمل ازاي. التبديل التلقائي دوت يعني هو بصراحة ده اعداد تعمله لو انت بتلعب ماستر ليج او حاجة زي كده، لان انت لو بتلعب مع واحد زميلك او صاحبك او كده يعتبر ملوش لازمة، يعني انت كده كده انت اللي هتغير. مسار التسلل هو حلو لو انت بتلعب واحد معتمد على السرعات الطايره بس، يعني هو بيلعب كل لعبه ان هو بياخد كرة من المدافعين سرو طاير لقدام، ده حلو جميل جدا في مصيدة التسلل. لكن لو انت واحد بيعرف يلعب ولاعب محترف اصلا بيس، بص هياكل عيش عليك لما تقول يا بس، يعني الفكره نفسها ان انت هتتعب جدا مع مصيدة التسلل، فانا بفضل ان انت ما تعملهاش اصلا بصراحه. انت مثلا لو انت بقى اخر حاجه، لو انت فاتح تغيير التكتيكات المعادله المسبقه اللي هو ما بين الهجوم والدفاعي، فهنا جايبها لك تغيير التكتيك تلقائي، يعني مثلا يبقى ايه في تلقائيه في التغيير التكتيكي، يعني ما بين ايه دفاعي وهجوم اللي قلنا عليه وكده. طبعا هو برضو تلقائي ده لو انت بتلعب ماستر ليج او مثلا بتلعب بطوله شامبيونز ليج او بتاع اي مكان بطوله في اللعبه مثلا، اعمل كده. يعني في اعدادات كتير اصلا طبعا هي ملهاش لازمه وانت بتلعب مع واحد زميلك او بتلعب في بطوله كده اللي هي ايه اكسبيشن، يعني ما فيهاش اي تغييرات كتير او لعب كتير. عامه هو برضو انا ما بستفادش من الاعداد او اعدادات الدعم دي الا في دي، ان هي بتجيب لي ثلاث تشكيلات اللي انا اقدر اشتغل عليهم. اداره البيانات، اداره البيانات دي عندي ايه؟ حفظ التشكيل وتحميل التشكيل، والافتراضي بيرجع لي التشكيل الافتراضي بتاع الفريق نفسه اللي البيس عامله لي الفريق. فحفظ التشكيل مثلا لما اجي احفظ التشكيل احفظه بالشكل اللي انا عملته عليه، واجي احمل فهحمل الايه ده وهرجع لي الافتراضي بتاع الفريق نفسه. كده اتكلمنا عن صفحة الفريق، واتكلمنا عن اعدادات اللاعب، واتكلمنا عن اعدادات الدعم، واتكلمنا عن ادارة البيانات، واتكلمنا عن تعديل المراكز جوه اللعبة وفايدة كل مركز، واتكلمنا عن وضع المراكز كلها وازاي تغير وازاي تحرك اللاعب والكلام ده كله. كده انت ما تبقاش عندك غير التكتيكات المعدة مسبقا اللي هو تكتيك اللعب بتاعك. اصحى لي بقى كده لان الموضوع هنا طويل، وعايز بس ايه تكون انت عارف انت بتلعب ازاي، يعني تكون انت ليك طريقه لعب معينه حاططها في دماغك بتلعب بيها، مش بس مجرد ان هو عشوائيه في اللعب، لا لازم يكون ليك تكتيك معين انت بتلعب بيه عشان تقدر تستفيد من اللي احنا هنقوله دوت، او طريقه معينه. بالعكس انت لو كان ليك طريقه معينه بتلعب بيها فالتكتيكات دي هتساعدك، هي بس تكتيكات مساعده لطريقه اللعب بتاعتك. يعني مثلا لو انت بتلعب باصات كتير تمام، او بتلعب على التيكا تاكا او التيكي تاكا او الكلام ده، بتلاقي ان في تكتيكات مساعده تقدر تساعدك على الموضوع دوت. لو انت بتلعب على الهجمه المرتده في تكتيكات مساعده تساعدك على الموضوع دوت. لو انت بتلعب عرضيات وكلام زي في تكتيكات تساعدك على الموضوع دوت. فانت بالتالي لازم يكون ليك طريقه لعب معينه او تكتيك في الملعب انت اصلا بتعمله، او في تفكيرك انت في دماغك بتعمله او عايز تعمله وتلعب عليه. لان انت لو عملت تكتيك وانت بتلعب بحاجه تانية خالص فبالتالي مش هتعرف مش هربطه مع بعض، بالعكس هو مش هيساعدك، هو هيرخم عليك في الملعب مش هتعرف تلعب. تمام، يعني انت مثلا ما تكونش اصلا انت معتمد على الهجمه المرتده وعايز تلعب تيكي تاكا، لا هو مش هتيجي لوحدها، هي التيكي تاكا ما بتجيش لوحدها، هي الفكره نفسها ان هو بيساعدك، ان هو مثلا لو لاعب معاه الكوره بتلاقي لاعب ظهر له من حته فبتبصيله، لاعب تاني يظهر لك من حته تانيه تبصيله، وهكذا تقدر تنقل الكوره ما بين اللاعب. لو انت ما بتعرفش تمرر او ما عندكش قدره التمرير فبالتالي اللعيبه اللي بتظهر ملهاش لازمه بالنسبه لك او مش هتشوفها اصلا، يعني انت مش هتشوفها لان تكتيك لعبك غير. فبالتالي لازم ايه؟ لازم تخلي بالك من النقطه دي كويس جدا. لازم تخلي بالك من موضوع تكتيكات الماده مسبقا، انت يكون عندك فكر معين او عايز تنافس فكره معينه، وخلي بالك ممكن برضو ما يكونش عندك فكره معينه ولا يكون عندك تكتيك معين، وبناء على التكتيك اللي انت هتحطه تلعب عليه. يعني في عندك حالتين تقدر ان انت آه، تمشي عليهم. لو انت مش محترف بيس او انت اصلا او محترف بيس وما عندكش فكر كروي عالي، فبالتالي ان انت مثلا ايه ضعيف شويه في التكتيك، فانت مثلا ممكن تعمل تكتيكات وتمشي على التكتيكات دي هتعمل معاك شغل عالي. او انت عندك تكتيك فهتعمل تكتيكات تساعدك في التكتيك اللي انت بتلعب عليه، فده برضه هيعمل معاك شغل عالي خالص وهيفرق معاك جامد الموضوع دوت. يعني في كلتا الحالتين انت هتبقى مستفاد بالتكتيكات اللي احنا هنتكلم عليها دي. تحياتي، كان معكم احمد الحداد من قناه على كيفي.